اللهم انصر إخواننا المستضعفين على أرض فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين على أرض فلسطين. اللهم شد أزرهم وسدد رميهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن لإخواننا المسلمين المستضعفين في غزة، اللهم احقن دماءهم، اللهم صن أعراضهم، اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحتهم، اللهم احفظهم باسمك الحفيظ، اللهم اكلأهم بعنايتك يا رحيم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، وامكر لهم ولا تمكر عليهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصرة والعزة والغلبة والقوة والهيبة في قلوب أعدائهم. اللهم اشف جرحاهم وأطلق أسر أسراهم. اللهم استودعناك فلسطين شعبها وسماها وأرضها وبحرها وأهلها، جنودها، شبابها، نساءها، أطفالها. اللهم احفظ إخواننا في فلسطين بحفظك وأيدهم بنصرك. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.